السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين البنات؟ لاباس عليكم؟ عيدكم مبارك سعيد. كي درتو مع العيد؟ باقي رمضان ياك؟ باقي ان شاء الله نصومو شوال ان شاء الله يا ربي، الله يعيننا يا ربي. اليوم غندير هاد الطبق ديال الحوت بالروز، تيجي زوين هكا نيت الفطور، تيجي غزال الفطور اولا الغداء ان شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا على خير ان شاء الله. نتوما تشاهدوا الفيديو هاد الروز بالحوت حتى بديتو عاد قلت علاش ما نصوروش. المهم هنا هذا الحوت الفرخ طريفات، هنا درت الربيع ودرت تحميره، شوية الخرقوم، سكينجبير، الكمون، البزار غير شويه، الملحة والثومه والربيع. حطيت فيهم طريفات ديال الحوت، باقي ما شدش فيهم ليقامه لانهم مكونجلين. هنا نص كيلو ديال الروز سلقتو، باقي ما كملش الطياب. وهنا راني حاكه خبزو هو تيتشحر. هاد الخضرة راهي الفلفله طحناها ودايرها في congélateur، وهاد الحمراء حتى هي فلفله، وعاد دايرة ثاني مطيشه، مطيشه حتى هي ها هي حتى هي دايرها في دوك المولات ديال الحلوى ودايرها في الثلاجه. درت شي ربعه المولات هنا ديال الحلوى، ربعه هذوك المكعبات درتهم هنايا. ودرت زيت العود هو هذا درتو باش نشحر فيه هاد خيزو والفلفله ومطيشه، تنشحر فيهم هنا. وهنايا شوية ديال القيمرون سلقتو، هاد الماء ديال القيمرون غادي نخويه على الروز، وهذاك القيمرون غادي نقية حتى هو نديرو مع الروز. دابا غادي نشحر هذا حتى تيتشحر مزيان، تيجي داك خيزو سخفان عاد باش نخلطوه مع الروز. الحوت هزيتو هنا بعد ما مرمدتو في ليقامه، وهاد ليقامه هذه هي غادي نزيدها على هنا. بسم الله. فيها الثومه، ربيع، ليقامه. اسمحوا لي ما بينش داكشي الاولى، ما كنتش معوله غنصور وقلت علاش ما نصورش، نبقى ديما حتى تتجي زوينة والله العظيم الا تتجي زوينة. هاد الروز بالحوت ومع خيزوكه محكوك والفلفله راه تيجي خطير، نتمنى تجربوه. يعني على شكل البايله، غير هو مازال ما فيهش المواد ديال البايله كلهم. المهم غنديرو شكل البايله بلي كان الخضرة تتجي بالروز زوين. وداك الروز ما تخافيش منه، يعني غتقولي سيضرني في كرشي مع ناشف ولا مع هاد الخضرة هذه اللي فيه ما تيدرش، يجي زوين. دابا هنا غنصفي هاد الماء ديال القمرون على الروز، تيعطي واحد الذوق زوين. نصحاب راسي تنصور انا كاع ما صورت. المهم انا خويت هاد خيزو على الروز. الروز هذاك القمرون راني صفيت داك الماء ديالو على الروز، تنصحاب راسي تنصور انا ما صورتوش. المهم داك الماء اللي طاب فيه القمرون راني خويته هنا في الروز، وخويت هاد خيزو والفلفله ثاني على الروز. غادي نخلطهم ونرجع معكم. غدير الملحة نخلطو مزيان نديرو في المول. خلطتو، غنزيد دابا الزيت، شوية زيت العود، ونخلط فيه هاد الزيت. ها هو نقيت هاد القيمرون، راه غير شوية، هانتوما قشور راه غير شوية، خليت هادو نزين به. ودابا غادي نخلطو مع الروز. فين خلطتو قاديتو. دابا غنحط الطريفات ديال الحوت. هاد الماء ديال الحوت غنخويها. انا دابا جبدتو من الفران، هانتوما كيفاش تبارك الله. ما نقولش لكم على الذوق البنات، واحد الذوق فيه تيجي غزال، تيجي بنين واحد اللذة. نتمنى تجربوه ان شاء الله، تاكلوه بالصحة والراحة. وصفه ندور لكم تشوفوا. مازال ما متزينش تزيين، مازال تتكون فليفله تديروها طويلة هكا مطيشه وما تصابعتي والو. هاد الخضرة قديت بهاد الشيء اللي كاين، ولكن الحمد لله كل نهار نصبر، الحمد لله والشكر لله. اللهم ديما نعمه افضل من الزوال يا رب. شو غزال الحوت طاب، شتي هنا هذا راه كنت درتو نهار اخر، كانت عندي الفلفله ومطيشه كنت درتو فيها حتى الفلفله ومطيشه تجي فيه زوينة. نتمنى تجربوه ان شاء الله، راه تيجي زوين. وشكرا لكم على المشاهدة البنات، وما تنسوش اللايك البنات، وشكرا لكم بزاف. الى فيديو اخر ان شاء الله.